كورأيو بيتكسيان لزمارية كهنات مزمران لتكمل اليوم دجاج فاجر تهوى مهانجن زي كورا ورق زي دجاج فاجر زي وهؤلاء الناس اللاسين من مالتي زي هنيا مستحفظة بجزء مالتي كوزي عزمنا زودي يوم كورك كبري تصرح يوم مالتي سواء سيدني يوم من كسر التواريات مالتي للي زولا زي دمو ورك لشان زي كورك زي كبري تصرح يوم بحدا كوران كبري زوج نورية مالتي أصلاً زي مسوار كيبهال تقول لما الجهر متحزن تكمل لك أول نتيجة بري تسرحي سفيات كون بري زي مالتي لكن أكمل تاس بوتاس زي ولكن أو زي تسقي ميركمات زي كنت زينا على زي وصلني مالتي عقيبو لولد خلف من أنتي ولد من أنت مرة يناو زي وصلنا هنا تقدمنا عقم سزي ولو مالتي كاسينا أو زين بر مالتي هوركي كبري تسرحي وجي أخذ لك تيو وان فيتوري مالتي إيش تفتني دمو ورق قبيم سري ورقيم أفرعي كمان حتى زي أتمسكين باريت أنر دجاج سواجر باريت أنس دجاج سواجر دجاج سواجر سهوا دجاج أزي أنا سألونك بعد دجاج سواجر زين أمي بتاعتني أزي أنا دجاج سواجر لا بحمل مسا قدم ولدنا وطن الحمد لله كده يلي عنا أفرعي كمان زي حد سلازي في أصلا عودي زي مصوعات يوم دم ولا جال بتسال الجرمية زي كلا أوادي يوم حبيتنا أشيك على أوادي مالتي زي دم استنا دستي مش محسابي مستعي زي من تاعك بوتا يولي وحسه زي يولي كويس تبلاشيني سلازي عم تدع أمة بكابيس يزغمت شوي زي أكل تاريخ لحالة هايستاك سورة سرحي وبدم تقاميت ولا دخ قوني أم أنت قوني دم خمرة مرلينا عند تاريخ زمان زي مرة تدري بدنا نرجع ساقات